بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان الله قدرا الذين يبلغون رسالات الله وكان الله بكل شيء عليما. الذين وكفى بالله حسيبا. وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. ما بسم الله الرحمن الرحيم.
فسبح بحمد ربك